الحمد لله فاهم، مسحول شويه فاهم، بس ماشي يعني فاهم، بحاول اسجل وبتاع فاهم. والله يا صاحبي انت اصلا ما ينفعش تقارن بحد، انت بالنسبه لي اوجي في حته لوحدك. فاكرين بالتريقة على جسمي بيهنوني فبيضحكوني، جابوا اصحابهم فانزهم نقادهم غرضهم يخسروني، بيتريقوا على شغلي ومن جواهم بيحسدوني، بيقولوا راحت عليا ومشاهير موديل السنه بيدسوني. جرب كل البنشات رديتهم بنش في وشه، لقى نفسه بيخسر فانزو قلب لهم فقر بلياتشو. اعرض انسحاب بالجوز بدت في ايدي بظهر الاراجوز، دس ولا عيل في حضره بيرخم على صاحبه القلبوز. عمرو دياب من غير روتانا انتاج ودعايه ما كانش استمر، لو رابك بياكل عيش قارني بتوباك مش بعمرو. بقالك سنه مشهور كان الكل معديك، من بعد ما وايكروا عرضوها ليك وركبوك عافيه على العفريت. كانوا صحابي وعيش وملح وسقهم من الغردقه دهل، انحنوا لك قدام الفانز عشان جبت لهم اعلان بريل. سن اسنانك رصاص اتكسر ومش بديك برايه، حياتك انك عويل في الراب بس شاطر في الدعايه. لسه ظاهر مع انك قديم 6 سنين اكبر مني، يعني سلاح لا دمية ضدك ازاي تفكر بيها العيال. اختارني في المقارنه وانا الوحيد مستمر من الجيل القديم، قول لي راح فين ايكي كوردي كيلا مفروض امين. الفرق على كتافنا شايلين ما بناكلش فري من الكانتين، وانت فارغ راس وجيب اهلك بيهولك البتين. الناقد يعمل بيت ويمجدك في فيديو خدامه، ياسين حطوه على كرسي واسع عليه سندوا بدعامه. اركب بسكليتة الخليج وخد السير قدامك، قالك التنين ده شاذ شكله ناس وبيدس اسامه. من كتر كدبك في تراكك مناخيرك وصلت سينا، دس تحت 10 سنين كان ناقصه انترو دبدوبه تخين. كتب لي عند امه وهو حرفيا ساند على حجر امه، ما تعمليش صغير على الراب هتلبس طرطورك يا حزنبل. كلمتك بيني وبينك راجل لراجل فاكرك سالك، كل اناديل بحر خيالك انا باكل اناديل المالح. بطلع على المسرح باكله مش برقص خطوات بطريق، تشخ سبرت وتشخ خلق ابقى طمني على البواسير. اسمح لمسح لك كل كلامك الكذب عن مكي، ما قالولكش انه بنفسه من وسط رابرز مصر طلب ينتج لي. على عرش الراب في مصر كان لسه كومبارس في ايده، شكلك قدام فانسك ايه كان شكلي كليب بايده. كنت فاكرك حافظ التواريخ بس طلعت بهيم. اسمع صوته في الهوات وهتعرف مين اللي فان لمين. اقل حاجه تثبت انكوا جابها واحده ومتردين، 15 سنه حسبه بسيطه يعني من 2002. بسلك بيك بلعت الراب خلصت الرابس على سباكي، لو كنت فن مكي قول لي انت فن مين. بحب تاكي بحب زي بحب تاكي، بثبت الفريسه بصوتي صدم الودن مش من رقبه. امي ما بنطاش قدامها بشوفها بنزل ابوس قدمها، حاجه متاكد فرفور الزمالك ما يفهمهاش. طولت في وسط البودره قالت معهاش خناقه وباكت في الانعاش. يوسف وابيو نفس الوقت تكاثر ذاتي، طلعوا من دولابه قول له ما بدفعش فلوس تسجيل الاستوديو بتاعي. فتح حصان طروادة اتصدم لقى نفسه فوقيه، منهج بتسلم صاحبتي وحشه كلامه متركب على ياسين. واجهته بادمانه قال لي خلاص تبقى انت مدمن جنس، قول لهم انها عقده نقص عشان بتاعك ما بيقفش، مش مفردات جنسيه بقول عنك حقيقه. صاحبتك بتحط صباعها في خرمك لو غرضها تشد قضيبك، تاني تاكيد ده حقيقه مش كذب وتقفيل قوافي. بظهر الخافي بعد فضيحتك انت اللي هتحتاج مطافي. عربيته شحار تنزل فانز تزق بالفوتوشوب، سارق خنافه للوين وافكار ولوك من اي سوبر. مصطلحاتي جنسيه معاك وعشان مش شايف فيكوا راجل، مش اول واحد يشوفك مؤنث ممكن تسال اخوك حمرابي. واحد جاز وصاحبه وراني والتالت صحابه شهروه بالعاجز، كله بيمشي ورا الترند المهم عورك مش هيطلع فايز. النكته بتضحك مره الجرح علامته ثابته، دي نوى التنين بيطلع نار وبيستعرض القوه. لو كنت ضعيف الاستمراري في الراب ضايقكوا، يمكن عشان الوحيد بالجيل القديم ولسه بنافسكوا وراكبكوا. يجي لعب سكول بتعلم اللي فات واللي قات، مدرستك اسلوب المسطول تلاميذ طريه باسماء بنات. رخين يتريق على الجراهات اساس يتريق على الرجال، من قالك ان التوحه ابقى زيك شبه الحرمه الفلان. لو كان البيف حلبة مصارعه بصر على الارض كتافك، تخين وشغال في السياحه قول حاجه للناس مش عارفاها. بتعايرني بخلقتي شكلك شطبت داتا، وانت يا حلو بتعمل ايه؟ انا الواد اللي بينام جنبها مش معاها، انا الواد اللي بينام جنبها مش معاها. قادر اتخيل صاحبته تديله فياجرا وتقفل الاوكرا، زي كل يوم ما كانش النهارده يبقى بكره. جمهوري لو شالوا الونش بيهبط على راسك بالدوزر، 90% من حفلتك كانوا جايين يسمعوا شرموفه. اسمي ابيو فقير في الوقت بس عندي غمازات، رجل من طبقة الشعب وانا مقولكيش على التفاهات. كل تراك يفضحني انا اخرول على جسمه افيهات، انا احسن منه اسمعيني وحطي الاكسات على الحلمات. اعراض انسحاب وجعه اكتر ما بتوجعه البروستات، فانزو قالوا له كلامك ضعيف الحقيقه واي كرو بالداتا. لو عفريت سرق بنوكيو انت سرقت السوبرمان من مجدي. علاقاتك في الميديا سببها ابوك صاحب ابو رشا مجدي، بص رجلين ايكي عشان